الافتتاحية الرسمية للروضة والحضانة. عدد الأطفال المسجلين حاليا 161. الكادر عندنا تقريبا 20، ما بين مربيات ومعلمات. في عندنا قسم حضانة وقسم روضة. قسم الحضانة من 6 شهور ل 3 سنين، والروضة من 3 سنين فما فوق. شروط القبول، قسم الحضانة حصرا تكون الأم موظفة، بس الروضة لكل كافة الفئات. النشاطات، في نشاطات غنائية، نشاطات موسيقية، رياضة، تعليم. تأخر.